اليوم طبقت سيارتي بالربيعي وما طولت 10 دقائق، وهاي قدامكم جيت لقيت الشاب عارض عليهن ملابس. شنو ايش تسوي بالشباب؟ طبقت السيارة مقابل المجمع مالتي، شو اسوي؟ بدي اعرض على سيارتك، شلون نبيع؟ راح اطلع بالسيارة وعوفها. وين تروح؟ تطلع منها ادفع فلوس البدي واحد ب 15. هذا حلو ب 15؟ ب 15 كله ب 15. حلو هذا البرتقالي، عندك بعد بديات جوا نشوفه؟ عندي بعد حاوية مال سيارات مال بديات، تنزل جوا ونزع نظاراتك تعال شوفك ايش موجود. هذا الجمال كله ب 15 البدي الهاف حتى اشكال والوان مختلفة والستراس كله ب 15. اهل الملابس طلعوا له لقب المغسول. المغسول والمكوي. اشمر الشورتات مال حبانيه ب 10,000 فقط. انتظرك تشمرهن. اللي يصحوا لها اللي يقرا المصياد دم المصارين بس عندنا ب 15,000. هذا ما يتعقدش، غسل ولبس. بنطلون راغب علامة موجود بس ب 15. شو مو اللي يقرا. هذا القميص اللي انت ب لابسه 15، وهذا البنطلون ب 15,000. هذا السادة بسبع الوان لل5 X، اي واحد وزنه 120 130 يجينا وان شاء الله ما يصير عليه. السكتشرات بس ب 10,000 من القياسات كاملة واكثر من 50 طرحه. الطشه الجديدة الكبار. هاي ام ال 110 البجايم ال 100 كله يلبسون هذا. بعد دبابات ب 25,000. السليبرات ب 10,000 وهواي موديلات باكر جاياتنا. هذني كلهن ب 10,000 هواية كلش موديلات. التراك الديرتي والبجامه والشورت والكيمونو كله ب 20. هذا ما اقدر اشمره اعذرني، تفضل لان غالي هذا. هذا تراك كيمونو كلها ضرورية تطلع صفراء صفراء حمراء. هذا قميص والشورت ماله. هذا اي واحد يروح للفضاء للمريخ يجي ياخذه من عندنا حتى تنفس صناعي بي. ولقيت بداخل المكان قسم VIP على الاغلب مال الطبقة المخمليه. البجايم ال 110 وال 100 والكارجو وال 90 وال 50 وال 60 كلها متوفرة لنا ب 15,000. حبايبي العنوان زيونه شارع الربيعي مقابل خطارهم او مقابل مصرف اشور، مفتحين 24 ساعة داخل السرداب. العمارة اسمها عمارة تاس سنتر، علامة الجودة مجمع الرواد.